الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
ما شاء الله. حياك. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة سبحان الله. حياك الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم وما أدراك ما ليلة القدر. بسم الله الرحمن
اللهم صل وسلم. ليلة القدر خير من ألف شهر. سبحان الله. تنزل الملائكة والروح فيها سلام هي حتى مطلع الفجر.